الاكلة صحية وطيبة. Okay. هيدي الاكلة صحية. كل مرة بدنا نقعد ساعة عم نضحك. Hi guys. Hi. أنا ليلى وهيدي العائلة. أنا ليلى وهيدي عائلتي. واليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة من الطبخ. إذا ما شفتوا الحلقات اللي راحوا ححط لكم الرابط فوق، بس اليوم حنعمل لكم الطبخة اللي هي تشيلي، اللي هي أكلة مكسيكية. مكسيكية. ريكي حيكون الحكم وحيدوقها آخر شيء وحيقلنا إذا طيبة ولا لا. وريكي مثل ما قلنا هذيك المرة ما بيعجبه العجايب، so إذا حبة بيكون دفعت له. بس هالحلقة عم نصورها قبل رمضان، بس لما تنبث حتكون برمضان، so رمضان كريم. قبل ما نبلش ما تنسوا تعملوا like على الفيديو، وخلينا نجرب نوصل هالمقطع ل 50,000 like. Cool. Like. Like. وما تنسوا تشتركوا بالقناة بضغط الزر الأحمر تحت الفيديو تا ما تقفوا ولا فيديو من هلا ورايح. أكلتنا اليوم صحية وطيبة وخفيفة السعرات. ونباتية، لأن أنا نباتية. Exactly. بس فيكم تزيدوا لها لحمة و Exactly. إذا بدكم فيكم تزيدوا لها لحمة وهيك بتصير أعلى بالبروتين. هي أصلا فيها كثير بروتينات، يعني تستغني فيها عن اللحمة، ونحن أصلا بنعملها بلا لحمة. Okay، so هلا شو بدنا لهالطبخة؟ أول شيء المكونات الرئيسية طبعا ال beans، بدنا 800 جرام beans، بصل تقريبا بصلتين، جزرتين، ثوم، فليفلة خضراء بتعطي flavor كثير طيب، وشوية عصير بندورة بتعطيها شوية حموضة للأكلة، اللي هي تقريبا شيء نص كباية عصير بندورة، والمشروم اللي هي بزيد عليها texture مثل اللحمة يعني. صح. بيعوض عن اللحمة طعم أو الدجاج. معجون الطماطم. Okay. وطبعا الاساس اللي هي البهارات التشيلي اللي بتعطيها ال flavor. صح. مع انها فيها صوص بتتاكل مع الرز، واذا فيكم تجيبوا رز اسمر كامل اللي هو غني بالالياف. صح، بس سعرات الرز الاسمر والابيض نفس الشيء، بس الالياف بالرز الاسمر اكثر من الرز الابيض. صح. Okay؟ طيب. واول شيء بنبلش بتقطيع الخضرة. So ريكي عم بيجرب يعمل اخر step. ريكي no، خلي هالشغل للي عمره اكبر من 7 سنين. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. جبنا مشروم علب هالمرة لأنه ال texture تبعهم مثل اللحمة، they're so good وما بيدوبوا بالطبخة. هاي الأكلة الحلو فيها فيك تزيدي لها أي نوع من الخضرة، يعني هلا بروح لل celery، الكرفس، الكرفس كثير بزيد لها نكهة طيب. طبعا قليل من كل نوع من الخضرة بيعطيها flavor و Yeah, exactly. وطعم جديد. وكمان إذا بتنوعوا بالألوان فيها nutrients أكثر، فيها مغذيات أكثر. إمتى بنعمل الرز؟ الرز فينا نعملهم بنص الطبخة يعني. Okay. السؤال المهم، كيف بنعمل الرز؟ لا لا أنا بعرف أعمل الرز، بس بدي منشان الفيديو. Okay، بعد ما نقص كل شيء شو بدنا نعمل؟ هلا اول شيء بدنا نحط نقلي البصل والثوم، نحط ملعقتين زيت على ال pan بدكم تطبخوا فيها، بنحمي الزيتات وبنضيف البصل والثوم، بنقليهم شوي ليصيروا شوي شقر لحتى يصير لونهم اشقر، بعدين بنزيد الجزر المقطع بنقليه شوي على البصلات لحتى يطرى، بنضيف ال green pepper او الفليفله الخضراء كمان بنقلبها لحتى يطروا شوي، ما بدها كثير الفليفله الخضراء، بعدين بنزيد ال mushroom. ال mushroom. Okay. Okay مام راحت تلحق على الطبيخ، بس بعدين بنزيد ال chili powder والملح. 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 هيدي حر؟ شوي حارة، يعني إذا بتزيدوا زيادة بتصير مثل العادة، أنا بعمل لهم إياها mild بالبيت. Okay. هي اسمها تشيلي، يعني بده يكون طعمة التشيلي ظاهرة، فكل واحد طبعا ذوقه كيف، ما بتحبوا الحار ما تزيدوا، بس شوي. هلا بدنا نزيد 3 كبايات مي على الخضرة. Okay. مع الرب، بدنا نحط الرب بالميات والعصير وندوبهم كلهم سوا. نحط ندوبهم هول كلهم سوا، نحطيهم على نضيفهم على الخضرة. Hey! Come say hi! كل مرة نفس الشيء. Come say hi. Hello everybody. Hi. Nice cooking. Joy. يلا bye. وهلا حطينا المي على الطبخة، ننطرها شوي لتغلي وبنسقط ال red beans. Okay. طبعا هول red beans مطبوخين يعني معلبين. امتى بنعمل الرز؟ بنسقط ال beans وبنعمل الرز. Exactly. انت بتعرف تعمل رز؟ لا. ولا اكيد لا، انا بصور. So هلا بما انه عم تغلي الطبخة فينا نعمل الرز لحتى تعقد ونقدمهم سوا. Cool. قلتي ما بتعرفي تعمل رز ليه؟ انا وريكي، okay مش بس انا. الرز كل كباية بسمتي بدها كبايتين مي. Already انا ناقعة رز البسمتي، البسمتي دغري بدك تشيليه من المي على الطبخة، ما فيك تحطيه هيك بالهواء ولا بتكسر. بيتكسر؟ وخلصنا. هيدا الرز، هيدا التشيلي، حطيناه هون هون بشكل رمضاني. So cute كيف طلعت. هلا صار وقت ندوق. حما وقت. روعة. مش طيبة. What? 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 تعمل فيه مقلب. ما تاكلي. No, it's so good guys. مرة يمكن عليكي ليلى. Right. الوقت الوحيد اللي باكل حال chili. Mom's chili. So good. هلا صار وقت الحكم الحقيقي يدوق الطبخ ويقول لنا إذا طيبة ولا لا. يلا. Ready? يلا. عجبتكم؟ خليني اكون بالفيديو. ان شاء الله تكونوا حبيتوا طبختنا لليوم، ما تنسوا تعملوا like، subscribe and share، ورمضان كريم. Peace. ورجعنا لكم بحد خلصيني. Mom, don't make me laugh. How to look your best. Let's make some videos. Okay, حل عن شعري. Okay, Mom, you need to like also look at the camera. I don't want to look at the camera. You have to. Okay. قبل ما نبلش، قبل ما نبلش، ان شاء الله تكونوا حبيتوا شوي شوي. وإذا ما كبستوا ال subscribe button كبسوه. Move over there a little. This is Mom. Are you looking down the whole time? طبعا. You have to look here. واليوم رجعنا. اليوم رجعنا. Guys, who's tapping? Mom. Mom. Yeah, yeah. Shush, shush, shush. I got this. يلا. زيحي. ماما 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 ماما. Okay. You in the back, him here. Okay. Ricky? Ricky.